لماذا يحاول الغرب تدنيس المجتمع الإسلامي؟ وهل هناك حقاً مؤامرة على الدين الإسلامي؟ بداية، لم يكن لديانة سماوية أن تقبل بهذه الجريمة، جريمة المثلية الجنسية، ولأن المسلمون أكثر حرصاً وإيماناً واقتناعاً أن الحرية يجب أن يكون لها ضوابط، وذلك لوضوح بشاعة هذه الجريمة كما ذكرت في القرآن الكريم. وكيف عاقب الله عز وجل قوم لوط الذين ابتدعوا هذه الجريمة؟ بدا الإسلام لهم كالعائق بينهم وبين نشر الانحلال الأخلاقي في المجتمع الإسلامي، فكيف يروجون له؟ لا يأتي عمل الشيطان دفعة واحدة، بل يأتي تدريجياً. فإن كنت بعيداً عن شرب الخمر، سيبدأ معك بوجود أصدقاء سوء حولك، هم يشربون الخمر وأنت فقط تشاهد حتى يعتاد نظرك وفطرتك عليه. ربما ستقول: أنا لا أشربه، ما الذنب إذن؟ تأمل قول الله عز وجل بعد النواهي: تلك حدود الله فلا تقربوها. المعنى أن الله لا يريدك حتى أن تقترب من النواهي، لأنه أراد أن يحمي نفسك من تأثير المحرمات عليها، فتلح عليك لتفعلها. لن يوسوس لك الشيطان أن تشرب الخمر، ولكن يمهد لك الطريق لتقترب منها خطوة بخطوة حتى تعتاد عليها. قد يقول البعض: مستحيل أن أتأثر بهذه الجريمة، جريمة المثلية، حتى وإن رأيتها 100 مرة. أقول لك: هل أنت أعلم بنفسك من الله؟ وسأترك لك الإجابة. والآن سنتحدث عن بعض من مشاهد قصة لوط عليه السلام، لعلها تكون لنا عظة وعبرة. يقول الله عز وجل: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. دعاهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له، ونهاهم عن كسب السيئات والفواحش، واصطدمت دعوته بقلوب قاسية وأهواء مريضة ورفض متكبر. وكان القوم الذين بعث إليهم لوط يرتكبون عددا من الجرائم لا يتسع لها وقت أي مجرم متفرغ. كانوا يقطعون الطريق ويخونون الرفيق ويتواصون بالإثم ولا يتناهون عن المنكر، وقد زادوا في سجل جرائمهم جريمة جديدة على الأرض. وظفوا طاقتهم الإنسانية وروح الابتكار لابتكار جريمة لم يسبقهم بها أحد من العالمين. كانوا يأتون الرجال شهوة من دون النساء. يقول تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. ماذا تظنهم أجابوا إخلاصه في النصح وصدقه معهم؟ فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. يبدو أن نفسية قوم لوط كانت معكوسة بشكل ما، ويبدو أن ظلمهم لأنفسهم واستكبارهم على الحق قد قلب الأشياء أمام أعينهم، فصار الرجال أهدافا مرغوبة بدلا من النساء، وصار الطهر والنقاء جريمة تستوجب الطرد. كانوا مرضى يرفضون الشفاء ويقاومونه، كانوا يرتكبون جريمتهم علانية في ناديهم، وإذا دخل المدينة مسافر أو ضيف لم ينقذه منهم أحد. جاهدهم لوط جهادا عظيما وأقام عليهم حجته. مرت الأيام والشهور والسنوات ولم يؤمن منهم أحد، لم يؤمن به غير ابنتيه، حتى أن زوجته كانت كافرة. تخيل معي، حتى بيته الذي يجد فيه راحته كان معذبا فيه. راح القوم يهزؤون برسالته ويقولون: ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. فيئس لوط منهم ودعا الله أن ينصره. خرج الملائكة من عند إبراهيم عليه السلام قاصدين قرية لوط، ثم بلغوا أسوار سدوم. كانت ابنة لوط واقفة تملأ من مياه النهر، فشاهدتهم واندهشت أن يكون في الأرض رجال بهذا الجمال الساحر. سألها أحدهم: هل من منزل؟ تذكرت قومها وقالت: مكانكم لا تدخلوا حتى أخبر أبي وآتيكم. فطارت مسرعة لأبيها وأخبرته بما رأت. يقول الله عز وجل: سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. فأسرع إليهم وسألهم عن وجهتهم ومن أين جاءوا، فصمتوا وسألوه أن يضيفهم. فقال لهم: لا أعلم على وجه الأرض أخبث من أهل هذه البلد ليصرفهم عن المبيت. قال لهم أنهم خبثاء
يخزون ضيوفهم، يفسدون في الأرض. وكان الصراع يجري داخله محاولا التوفيق بين أمرين: صرف ضيوفه عن المبيت دون إحراجهم وبغير إخلال بكرم الضيافة. ولكنهم غضوا النظر عن قوله، فقد سيء بهم خوفا عليهم من أهل القرية، وضاق بهم ذرعا، حيث حاول إقناعهم دون جدوى، واستسلم في النهاية قائلا: هذا يوم عصيب. كانوا ضيوفا في منتهى الغرابة، صامتين وأصروا على المبيت، فجعلهم يمكثون في بستان حتى تنزل العتمة فيأخذهم إلى بيته دون أن يراهم أحد. تسللت زوجة لوط خارج البيت دون أن يشعر، وأسرعت إلى قومها لتخبرهم بالضيوف، فانتشر الخبر وهرع القوم إلى بيت لوط. قال تعالى: ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب، وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. فقد حدث ما توقعه لوط، وبدأ اليوم العصيب. وقف القوم عند باب البيت، فخرج إليهم لوط متعلقا بأمل أخير، وقال لهم يوجههم للفطرة السليمة: قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ أمامكم النساء في الأرض، هن أطهر لكم نفسيا وحسيا، وهذه هي الفطرة، فاتقوا الله. يحاول أن يلمس جانب التقوى في فطرتهم. ولا تخزوني في ضيفي، محاولة يائسة للمس نخوة وتقاليد البدو في إكرام الضيف. أليس منكم رجل رشيد؟ أليس فيكم عاقل؟ فضجوا بالضحك. لم تلمس كلماته الفطرة المنحرفة المريضة. قالوا: لقد علمت ما لنا في بناتك من حق، وإنك لتعلم ما نريد. هكذا بكل صراحة، إشارة سيئة للعمل السيء. أحس لوط بالضعف فأغلق الباب، بينما استمر القوم بالاندفاع على الباب. اندهش لوط من هدوء الضيوف، وأحس بالألم لأنهم وثقوا به. ازدادت ضربات القوم على الباب، فقال في لحظة يأس: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. من شدة الألم لم يعلم أنه بالفعل يأوي إلى ركن شديد. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ هذه الآية: رحمة الله على لوط، كان يأوي إلى ركن شديد. وفجأة نهض الضيوف وأفهموه أنه يأوي إلى ركن شديد. قالوا: يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك. لا تجزع يا لوط ولا تخف، نحن من الملائكة، لن يصل إليك هؤلاء القوم. انكسر الباب واندفع القوم، فنهض جبريل عليه السلام وأشار بيده، ففقد القوم أبصارهم وراحوا يتخبطون داخل الجدران وخرجوا من البيت. قال تعالى: ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر، ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. أمر الملائكة لوطا عليه السلام أن يصحب أهله ليلا ويخرج. سيسمعون أصواتا مروعة تزلزل الجبال، لا يلتفت منهم أحد كي لا يصيبه ما يصيب القوم. أي عذاب هذا؟ يكفي لوقوعه بالمرء مجرد النظر إليه. أفهموه أن امرأته من الغابرين، كافرة مثل قومها، وستلتفت خلفها فيصيبها ما أصابهم. سألهم عن العذاب: أينزل الآن؟ فأخبروه أن موعدهم الصبح. يقول تعالى: فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. اقترب الصبح وكان لوط قد ابتعد مع أهله. يقول تعالى: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. اقتلع جبريل عليه السلام بطرف جناحه مدنهم السبع من قرارها البعيد، رفعها جميعا إلى عنان السماء حتى سمعت الملائكة أصوات ديكتهم ونباح كلابهم. قلب المدن السبع وهوى بها في الأرض، وأثناء ذلك كانت السماء تمطرهم بحجارة من الجحيم، حجارة صلبة قوية يتبع بعضها بعضا ومعلمة بأسمائهم ومقدرة عليهم. استمر الجحيم يمطرهم حتى انتهى قوم لوط تماما، لم يعد هناك أحد. نكست المدن على رؤوسها وغارت في الأرض، ثم انفجر الماء وتحولوا إلى بحيرة من الموت. يقول تعالى: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. هي آية لم تندثر، وإنها لبسبيل مقيم،
أي بطريق مسلوك إلى الآن. يقول تعالى: وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. كان أهل مكة في رحلاتهم التجارية يمرون على هذا المكان صباحا وليلا، فالأولى بمن يراه أن يتعظ ويتعقل. إنها آية ظاهرة. يقول العلماء أن مكان المدن السبع بحيرة غريبة ماؤها أجاج، وكثافة مائها أعظم من كثافة مياه البحر المالحة، وفي هذه البحيرة صخور معدنية ذائبة توحي بأن هذه الحجارة التي ضرب بها قوم لوط كانت شهبا مشتعلة، وانطوت صفحة هؤلاء القوم وانمحت مدنهم وأسماؤهم من الأرض. لذا يجب علينا أن نحدد موقفنا من هذه الشركات التي تبنت أمر ترويج المثلية بالعالم أسره والمجتمع الإسلامي، وأن نتذكر أن زوجة لوط لم تفعل فعلة قومها، ولكنها فقط رأت أن هذا حرية، فأصابها مثل ما أصاب قومها من العذاب.